تعالي شوي لعندي. لو أنا كنت محل أكشات صدقيني ما كنت قبلت سكنك بهيك بيت، كنت رح أبني لك قصر فخم يناسب أميرة مثلك. هلأ بفهم منك إنك عم تتقرب من خطيبة رفيقك؟ أنا بس عم حاكي بنت حلوة كتير، بس من سوء حظي هي البنت بتكون خطيبة رفيقي. بس لازم أقول الحق، أكشات رجال محظوظ كتير، لأنه لقى بنت حلوة وذكية ولطيفة وأنيقة مثلك. هاي الأيام صعب الواحد يلاقي مرة بهالمواصفات، لهيك أنا بعترف إنه أنت ما في منك أنترا، عن جد أنت ما في منك. قوليلي، عندك أخت بتشبهك؟ عرفيني عليها وهيك بتنحل مشاكلي كلها. أنا ما عندي أخت. إيه طبعاً ما عندك، لك أنت عن جد من المستحيل يكون في بنت مثلك بهالدنيا، ما بعتقد إنه أقدر لاقي بالحياة بنت مثلك بصفاتك الحلوة. ما بظن فيه. أنترا لو بلاقي بنت منيحة مثلك ما عاد بدي شي من هي الدنيا. أنا فعلاً مستغربة، معقول أنت مانك ملاقي بنت منيحة؟ أنا مو هيك قصدي يا أنترا، أنا معي كتير مصاري وبحكي مع كتير بنات كمان، بس أنا ما عم لاقي الحب الحقيقي. يعني لو بلاقي بنت بتحبني كنت صرت رجال سعيد. أنا آسف، آسف كتير، آسف أنترا، أنا فعلاً بعتذر. هاتي ورجيني شو صار لرجلك، لا تخجلي. لا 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 لا، مو مشكلة، اطمني، أنا بس بدي أشوفها. خلص ما في داعي. اهدي شوي يا أنترا، لا تخافي، ورجيني رجلك، لا تخافي، خلص اهدي شوي. عم توجعك كتير؟ إيه. رح أعمل لك تدليك لرجلك وفوراً رح تلاقيها طابت. لا لو سمحت، لا تتعذب. لا عذاب ولا شيء. قل لك شيء؟ أنا كتير آسف، عن جد، من دون قصد. مو مشكلة. مثل ما بتعرفي كلنا بنغلط، وبعتذر كتير. طيب، بلاقي عندك شي مرهم للألم؟ ايه عندي، موجود بالخزانة، بس خلص لا تعذب حالك. ايه رح جيبه، استني. الخزانة الأولى مو هيك؟ ايه. يلا. لقيته؟ ايه، أي شيء بحطه ببالي وبدور عليه مستحيل ما لاقيه. أنا اضطريت أعمل كل هالشي فيكي بس لحتى أجيب الكرت يا أنترا، حتى أني كنت مجبور وكتير لحتى وجعك، بس الوجع تبعك لا يقارن أبداً بالوجع يلي سببتي لي إياه ولعائلتي وخليتينا نعاني منه، وبالذات لجدان.